Bonjour mes stagiaires, bonjour à tous. On va voir dans ce vidéo, on va entamer dans ce vidéo, la deuxième question de l'exercice de la vidéo précédente. Il s'agit de la Société mondiale optique. La question deuxième, c'est dans la situation pratique la méthode de l'imputation rationnelle, on va compléter le tableau et on va déterminer le coût d'achat, le coût de production, le coût de revient. Et enfin, on va déterminer on va comparer les résultats analytiques de deux méthodes. Deuxième, situation méthode de action rationnelle. Et dans un cerveau tableau de répartition des charges. Dans ce tableau, on va ventiler pour chaque session ces charges en charges fixes et charges variables. إذن ici, إذن تشعل les carreaux. À faire ici. Ici, on va répartir pour chaque. Voilà, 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 voilà. إذن هنايا gestion du personnel عاقلين عليها. هنايا دينا approvisionnement. هنايا دينا atelier. هنا دينا distribution. هنا نديرو التابلو دو ريبارتيسيون بريمير نشوفو. إذا التابلو دو ريبارتيسيون هنايا باردون. هنا ندير إذا ندير فيكس فاريابل. إذا فيكس فاريابل variable. هنا نديرو tableau de répartition primaire. نديرو نشوفو. إذا عندنا 32 14 27 1750 غنشوفوها فيكس. إذا فيكس 32 approvisionnement 14 atelier 27 إذا distribution 1750. نشوفو لي charges variables. لي charges variables 106 15 51 150. إذا هنا ما عنديش. هنايا 106 هنايا
15 هنايا 51 150. فوالا ici نديرو لو كوفيسيون دامبيتاسيون راسيونيل. عاد خرجنا دوطو فيديو اللي ما حضرش يشوف لوط فيديو. إذا فيكس عندنا هنا دابري ليكزيسيس كوفيسيون دامبيتاسيون 1.09 1.2. إذن 1 هنايا 1 هنايا 0.9 هنايا 1.2. إذا الكوفيسيون بيتر. إذا نشوفو 32 هتجي في 1 هي 32 و14 كتجي 14 و 27,000 0 24,300 1750 في 1.2 كتجي 1100. إذا نشوفو الكوفيسيون دامبيتاسيون نشوفو نجمعوه توتال. فوالا نديرو total de la répartition primaire après répartition rationnelle. عطاش 1000 24,300 و 2100 زائد لا ماشي 24,300 زائد 15. فيها أتونسيون كنجمعو التوتال 30 زائد 0 14 كتجي 120,000. 24,300 زائد 15 كتجي 39. كنديرو 1750 زائد 51,700 كتجي 53,250. فوالا 53,250. كنصاحبو جيستيون بروفيزيونيل كنصاحبو ناقص 32,000. هادي راه كنفهموها بحال لاخر راه عاد خرجنا في الفيديو بريسيدون وكنضربوها 10%. شوفوا البورسونتاج 10 60 30 10 60 30 10 32 كتجي 10 و 60 19,200 كتجي 60% كتجي 9,000. فوالا إذا كنشوفوه توتال دو لا ريبارتيسيون سكوندير هادي كتسوى 0 وهادي كتسوى 123 200 123 200 بحال الأولى افيك لا ميثود دي كو كومبلي. وهنا كيوقع تغيير جات 39 زائد 19 و200 39 زائد 19 و200 زائد 85 و500. إذا 50,250 زائد 62 و 850.
إذا نصاوبو 3 طابلوات. كنمشيو لهنا وكنديرو إذا unité 2 بحال لي دو ميثود، والنومبر مكيبقاش فيه حتى شي تغيير. وندير لو كو unité 2. نشوفو لونيتي 2 بحال هنا، نشوفو بحال في الطابلو. إذا vers acheter heure de main d'œuvre l'unité vendue. إذا vers acheter. إذا ملي كنمشيو باش نديرو في خطرة لو vers acheter، إذا كنشوفو شحال 5600 دي شرينا. كنشوفو 123 ما كيوقع فيها حتى شي تغيير، كتساوي 22 heure de main d'œuvre. heure de main d'œuvre. heure de main d'œuvre طلعت 2700 نضربها في 20 مينوت نقسمها على 60، إذا كتجي 900 بحال الأخرى. إذا كنديرو 900، كنديرو الطوطال 58 500 نقسمها على 900 كتجي 65. l'unité vendue. l'unité vendue كنشوفو l'unité vendue شحال بعنا راه بحال الأخرى 2500. إذا se référer vidéo précédent pour voir. إذا 2500 ولا نوصيلي بلي هو لا كوريكسيون. إذا 22850 نقسمها على 2500 كتجي 25.14. Voilà, on a terminé maintenant. Cerveau le coût d'achat. Le coût d'achat مهما ما وقعش فيه حتى شي تغيير يكون لا ميم شوز. إذا ما هو يكون كومبلي ما وقع فيه حتى شي تغيير يكون لا ميم شوز. نكوبيوه لا نشرحو كاع بلاتي. إذا ما وقع فيه حتى شي تغيير إذا كنديروه طابلو. كنديروه كونتيتي كو unitaire مونطون. كنديرو لي شارج ديريكت. نجبدو بري داشا كنمشيو لي شرينا باش شرحت لكم ونعاود. كنمشيو لاشا وكنلقاو بأن في لاشا في لي دوني ليكزيشي شرينا 5600 وكنشوفو لو بري بشحال شريناها ب70. نعملو 5670 كتجي 392,000. وكنمشيو لي شارج انديريكت لأن ما عندناش طوط شارج ديريكت. لي شارج انديريكت نديرو سيكسيون approvisionnement. نشوفو لي سيكسيون approvisionnement ودابري الطابلو 5600 هي فوق منك كنضربوها 22 تساوي راهي كتساوي 123,200.
نحسبو الطوطال ديال هادو كتجي 515,200 وكنقسمو على 5600 على 92. إذن لوكو تاشا. إذن حنا عاودناها دابا نصاوبو لو كونت فونتير كونت فونتير مينا. إذا نشوفو الطابلو اللي راه بحال الأول غنشرحو مكتبوش غنشرحو ما كيوقع فيه حتى شي تغيير. إذا هو هذا. إذا كنقلو إذا عندنا 6000 دابري ستوك إنيسيال كتعطي 5200 وعندنا 5692 لا ميم شوز وكنديرو 5400 لاش لأن كنحتاجو جوج دجاجات في كل بطاطا. أنا برودوينا 2700 دابا بجوج كتجي 5400. عندنا ستوك فينال 780. إذا كنديرو لا ديال 5200 هنا كتكون قد من 20. إذا كنديرو مالي ب20 ومن بينها عندنا لوكو موان بودر كنجمعو هادوك كنقسمو على 6200 بتكون 92. إذا نحاولو on a terminé le compte d'inventaire permanent. Maintenant, on va إذا هنا في الكالكول إذا le coût production. إذا عندنا لو ميم طابلو ولكن اللي كيتغير لو كو دو برودكسيون كيتغير هذا. إذا يتغير لي شارج انديريكت هما اللي كيتغيرو. إذا 5492 2800 هادو مكيتغيروش. إذا دابري لي دوني لي ديزيكزيسيس الكونسوماسيون هادو الكونت انفونتير بيرمانون وهادو لي شارج ديريكت وقع لنا 2800 250 والمان دوف 922 متغيرش. وهنايا راه ولا في الطابلو الثاني كيساوي 65. هاهي هاهي 65 لاطولي 65. إذا هذا كيتغير. إذا 965 كتجي 850 500. إذا الطوطال كيتغير 1,279,800. إذا نقسمو على 2700 كتجي 4074. إذا الكونت d'inventaire permanent ما يوقع له عيب في لوكو موان يبقى لا ميم شوز ولكن ما يبقاش 475. إذا شوفوا كيفاش كندير ليكزيسي لي سامبل. إذا لو كونت d'inventaire permanent اللي وقع هنا 74. إذا هنا 1,207. إذا 1,276,800. إذا 1,277,800 نقسمو على 74. إذا هنا نديرو 74 هنا نديرو يعني هو خرجنا 74. ها هو هاهي 74 ستوك إنيسيال مكاينش والسورتي 2500.
لأن البيع وهنا ستوك فينال 200 ملي كنجمع 2700 كاين لا مالي لا بوني هنا 74. إذا هادو كيتغيرو. إذا 2500 240 كتساوي 1,185 و3 زيروات. إذا 200 في 424 كتجي 94,800. كنجمعو الطوطال كتجي 1,279,800 كتجي على 2700. إذا دابا نديتامينيو لو كو دو روفيان. Le coût de revient. إذا نقلو طابلو أنا لا ميم لكن يتبدل. Le coût de revient ألفين وخمسمية 474 هي يعني كنجبدوها لي صوتي كنزيدو عليها 2500 خرجتنا 25,14 دابري طابلو دو ريبارتيسيون. إذا 14 كتجي 1,100,000 راه هي 85 هي و3 زيروات 1,135 والأخرى شحال كتجي 62,850. إذا نجمعو الطوطال كتجي 1,247,850 نقسمو على 2500 كتجي 499,14. فوالا قلنا ديتيرمينيه. دابا نشوفو ريزولتا أناليتيك. إذا نفس الطابلو ولكن نغيرو. ريزولتا أناليتيك نديرو 2500 في 900 99,14. إذا 900 فقط 499 كتجي 400,86. أول ريزولتا أناليتيك اللي كنديرو ناقص هنا كيفما تكون. إذا هذا هو. إذا ملي كنديرو لا ديفيرونس أنا باش نفهمكم هادي ناقص هادي شحال خرجت 1,2,150 هي 102,150 تسمى كتخرج 486. دابا باش نصاحبوه رابروشمون دي ريزولتا أناليتيك. méthode
élément. Dan un tableau, le résultat analytique de l'imputation rationnelle. De l'imputation rationnelle, خرجت 1,250,000. نديرو مالي دو اسمها راكم ياكم في الكود بصو اكتيفيتي هنا جدا نشوفو الطابلو دو ريبارتيسيون. هيا 2700 ناقص تم بوزيتيف. هنا نكتبها 2700 نقصو منها 24,300. إذا شحال هادشي زائد فوالا. نشوفو بوني sur A نشوفو عندنا وحدة 1750 ناقص 2100 كتساوي 350. هادشي تنشوفو هادشي هاد الطابلو 27,000 ناقص 27,300. سو اكتيفيتي 27,000 ناقص 2,400 كتساوي 700. دابا نشوفو لوط 1750 ناقص 1750 ناقص 1100 شحال كتسوى؟ إذا المالي إذا كتخرجنا كنديرو ناقص كتولي ناقص لأن بدينا بالإمبيوتاسيون راسيونيل. إذا خرجت لي ناقص 350 تولي زائد العكس، لأن إلا انطلقنا من الأخرى كنزيدوها، ولكن انطلقنا من الإمبيوتاسيون ناسيونال إذا تولي زائد 350.
نشوف وحدة. نشوف الستوك في الماء ريال. نشوفو الستوك ريال كلمات. لا ميثود الأولى شحال جات؟ 95. الثانية 94 تمنمية. 95 ديفيرونت. فينا 2 مينوت. 95 ألف ناقص 94 زائد 80. بدينا نديرو الحساب. إذا فيها أتونسيون غنلقاو الريزولتا ليتيك هي هادي لا كونكوردونس أناليتيك دو كو إذا فوالا قلنا تيرميني ليكزيرسيس. إذا ندير نلقى نتوما ريزولتا أناليتيك كنقصو المالي وكنزيدو البوني وكنزيدو ديفيرونس دي لينيت، ولكن إلا انطلقنا من ريزولتا كومبلي كنديرو العكس. إذا كنزيدو المالي وكنقصو البوني وكنقصو ديفيرونس انفونتير. إذا فوالا on a terminé l'exercice. Merci de votre attention. N'hésitez pas de poser la question.